أسامة عمدوني، عمري 26 سنة. لعبت في l'Espérance وانا صغير، بعديك تعديت لاريانا ومن بعديك تعديت صفاقس، بعد صفاقس خرجت prêt لقابس، بعديك باجة، عاودت رجعت لصفاقس عملية، وان شاء الله محطة جديدة نادي رياض البنزرتي ان شاء الله السنة ان شاء الله. واحد ديما عنده برشا طموحات، نقعد ان شاء الله نشكر برشا العباد اللي عطاو فيا الثقة، وان شاء الله لو مني كان خير، وان شاء الله معناها نحسن الى احسن ان شاء الله، قدرة ربي جاي خير ان شاء الله. اخي كيف تفرج كورة وجمعية كاسحة معناها، و جمعية باهية وعندها وليدات باهيين كورجية، وان شاء الله معناها تويكا ان شاء الله نندمج فيسع في ال groupe، وان شاء الله نعطي ال plus لصحابي ان شاء الله.